الخير، صباح الرباح، صباح التيسير، صباح الرزق الكثير، صباح الطبيعة الزوينة، صباح التفاؤل، صباح الازدهار. اللهم صل على سيدنا محمد حبر الصلاة. عندك هاد القواعطات ديال الحلاوي ديال اعياد الميلاد، ملي كنديروا حلوة عيد الميلاد ولا شي كنشريو هادو، ما غاليينش، رخص من القواعطات الصغار. كيكونوا تقريبا 20 ولا 50 قاعد، كيديروا شي 5 دراهم، 6 دراهم، صافي لا غير. وعندك البطاطا الحلوه. دخلي عندي ونوريك اش غادي ديري بهم والاكله كي غادي توجديها. يا ربي يا مولاي، شي حاجة شهوة منها، غادي تفكريني وتدعي معايا. وها البطاطا اللي قلت لكم مع دوك القواعطات ديال الحلوة هي هذه. اول حاجة كنقبطوا هاد اربعة البطيطات، انا اختاريت غير اربعة البطيطات، وانتم اللي بغيتي 8، 10، 12 الى اخره، ياك. وغادي نقبض الزيت، زيت عاديه، شفتوها؟ هادو هما المقادير ديالها: زيت عاديه، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال السكر glacé، هذا اللي تزين الشوكولات الابيض، الشوكولات الاسود، تمر او زبيب، اللوز والكركاع، ياك. هادو كلهما عاد كندير واحد الكراميل باش كنصايبهم. ما كنديرش فيهم هذا الفرماج اللي بهم بالفرماج مالحين، راه كنديرهم ثاني بالفرماج وبالذره وبال champignons. كنقبط هادوك البطيطات، شفتوهم؟ كنخوي عليهم ديك الزويته، ها هي نص كاس ديال الزيت، وكنمرمدهم في هاد اللاطه، هي فاش غندخل نيت الفران، ياك. وكنلوح عليهم داك السكر glacé، علاش؟ باش يتكرملوا مباشره. هادو دابا غندخلهم الفران ونكمل معكم. صلاة على النبي. وبدا كيذوب داك الزيت مع داك السكر glacé، صافي غندخلها دابا الفران ونخليها على جوج جهات حتى تتحمر. ملي تحمر عاد نجيب القويعطات ديال الحلوة وغنوريكم كيفاش كندير لها هادي complet، ولكن بشكل اخر، بشكل حلو وزوين. انا تكرملوا ليا بزاف لحقاش انا كثرت شوية ديال السكر glacé، نقسم السكر glacé، راه طايبين زوينين. هانتي اش غادي ندير لهم دابا؟ هانتوما غنفلحهم، راه رطبين غزالين، صافي. وهذا الوسط ديالهم هو اللي غادي نعمر بالشوكولاط واللوز والكركاع والتمر والزبيب، وندير حتى شوية ديال البنان وندير، صافي. كيتقدموا هكا دافين، شفتوهم؟ كيتقدموا هكا دافين. ان شاء الله يعجبوكم يا ربي يا كريم. هانتوما انا عجبتني الفكرة ندير هاد الوريقات ديال الحلوة، هما اللي درت في البطاطا ودرت البنان ودرت شوية ديال الكريمة ودرت التمر، ياك. وغادي نزين بهاد الشوكولا، شفتوها؟ ونحك الشوكولاط الكحل ونعاود نزيد شوية ديال الكراميل. عرفتي راه كتبجغوا هاد الشيء وكتاكلوه، عرفتي شي لذة شي لذة شي لذة ما كتصورش على بال. نتمنى يعجبكم هاد الكومبير الحلو بالبطاطا الحلوة والبنان والتمر والزبيب والشوكولاط والكريم كراميل في نفس الوقت. والله ما شاء الله الكومبير ديالنا، شوفوا كي كيجي غزال، ولكن راه المذاق واعر واعر واعر. وانتم عليكم الا تخرجوا هاد اللب ديال البطاطا وتاكلوه مع الخلطة وحكيت فيه الشوكولاط، راه هذا اللي ندرت براه الشوكولاط الاسود. والصحة والراحة ان شاء الله. نتمنى يعجبكم هاد البطاطيس في هاد الاوراق ديال اللي كيشيطوا لكم ديال اعياد الميلاد والمناسبات وحديوات. وصباحكم مبروك، ونتمنى لكم الصحة والسلامة وشي امطار ديال الخير وشي شتا زين ان شاء الله موجودة. المهم الحمد لله شوية كتنشنش. يلا صباحكم مبروك.